لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك جديد أولا بأول. شيء اسمه الامبراطورية المغربية. مع مصطفى بوسبير، الاخوان التكباس، ما تحبسوش التكباس، جيبوه في 500,000 تكبيسه. حوار مع مصطفى بوسبير، سولوا على الامبراطورية المغربيه، اسمع شنو غيقول له. لا كنتكيو على الاخر كيخرج لنا الزمر. فعلا في التاريخ شيء اسمه الامبراطورية المغربية في بحوثك انت يعني. Bon، الامبراطورية المغربية هذه ما نعرف الامبراطورية المراكشيه، ما نعرفش الامبراطورية المغربية. الامبراطورية المراكشيه هذه تذكر بهذا الاسم في الكتب الاوروبية على اساس انه الامبراطورية هي الدولة التي تتشكل من مجموعة دول. يا العفريت، يا العفريت، يا العفريت. هذا السؤال هذا هو اللي خصك تجاوب عليه دابا مزيان وتقعد للارض، لان شي اعترافات هنا خطيرة جدا. ما سميتهاش المراكشيه، سميتها ياك l'empire marocain، Moroccan Empire ولا كتبها ب l'anglais، ماشي مراكش، Moroccan في الاصل كذا جاي من مراكش. المهم Moroccan ياك مزيان. اول سؤال غنطرحو عليك انا دومير، واش كاينه في التاريخ ديالكم شي حاجة سميتها empire algérien، état algérien؟ سميها اللي بغيتي، دولة. واش كاينه دولة الجزائر، امبراطورية الجزائر؟ اذا كيفاش نتوما جيرانكم امبراطور اباطره وانتم والو؟ وجاوب المبردعين، جاوب المبردعين، جاوب ذوي الاصابع الزرقاء، جاوبهم. اخي هذه راه خطيرة، كتقول لهم واه كاينه في المراجع الدولية الاوروبية الامبراطورية المراكشيه. قال لك لماذا زاد لها الشان؟ عاد زاد لها الشان. قال لك لان الامبراطورية تعني مجموعة من الدول. سابقا ما كانش كتسمى الدول، كانت كتسمى البلدان. بلاتي نتفاهموا انا وياك، يعني بلاد شنقيط، بلاد السنغال، بلاد النيجير، بلاد الاندلس، بلاد سميتو قول انت بلاد، يعني مجموعة البلدان عندهم امبراطور. عاود ترجع. اسمه الامبراطورية المغربية في بحوثك انت يعني. Bon، الامبراطورية المغربية هذه ما نعرف. شتي ملي طرح عليه السؤال دابا بونيف كيتسحاب له غادي ينفي، اما لو كان عارفو غادي يتهز هكا والله ما يطرح السؤال. عرفتي ملي طرح له السؤال اش دار؟ دار هكا. خصكم تشوفوا الفيديو اللي طرح السؤال دار. Bon السيد ناض من بلاصتو، ناض من بلاصتو. زيد زيد اشري وزيد. الامبراطورية المراكشيه، ما نعرفش الامبراطورية المغربية. الامبراطورية المراكشيه هذه تذكر بهذا الاسم في الكتب الاوروبية على اساس انه الامبراطورية هي الدولة التي تتشكل من مجموعة دول، لانه صحيح كتابات التاريخ عند الاوروبيين سواء الفرنسيس ولا الانجليز ولا الاسبانيول اللي يذكروا في تاريخ المروك يسموها امبراطورية مراكش. نعم. كلمة امبراطورية جاية مش من القوة المفرطة ولا من الحجم الكبير. لا ما جاتش من القوة المفرطة. وسبحان الله، جميع الامبراطوريات في العالم كلها مقرونة بالقوة والسيادة في البلدان إلا تاع مراكش. والله العظيم لا ما جاتش من القوة، لا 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 لا، ما كانوش قويين المغاربة. لا ما كانوش قويين. الجزائر اللي كانت قوية كان فيها بابا حسن، دار لهم واحد الفيديو ما بارطاجيتوش عندي على بابا حسن. قال لهم بابا حسن طوع الألمان، طوع الفرنسيس، الحاكم نتاع الجزائر شكون هو؟ قول لهم شكون هو بابا حسن ودومير. اذا كنت راجل قول لهم من يكون بابا حسن، قول لهم منين هو، قول لهم واش جزائري. اذا كان جزائري حنا نحبسوا التيك توك كاع في الزمر. اذا حكمكم شي واحد ماشي داي ماشي باي، حنا نحبسوا هذا الزمر معاكم. اذا شمن جزائر؟ عن اي جزائر؟ عن اي قوة تتحدث في الجزائر؟ وهو بايكم ودايكم تركي عثماني. بابا حسن عثماني تركي، وغيرهم الكثير، زفان عبيد فارس وإيكامبي هكا، غيرهم الكثير. شنو هذه عجبتني، هذه اللي قال زوينة هذه المراقب اخي، ولا نسمع لك اخي، واش دير شي ضحكه واعرة. اسمع اخي المراقب، اسمع. تاريخ المروك يسموها امبراطورية مراكش. كلمة امبراطورية جاية مش من القوة المفرطة ولا من الحجم الكبير، وانما جاية من كونها دولة تتشكل من عده دول، لانه نعرفوا كي دابا قول لي دابا انت بال logique دويمير، كي داير واحد السيد قدر يجمع بزاف نتاع البلدان، ما كنسميهاش دول هذيك الساعة ما كانش دول، كي دار لها الا ما كانش قوي وإلا ما كانش واعر، كي غيدير لها هو يجمع بزاف نتاع البلدان؟ شنقيط، سميتها نواكشوط، الشرق الهيه، الغرب سوس، الريف، كي دار لها؟ كي دار لها؟ دابا هذا بغى يقول لهم زعما كانوا دول مفرقين، فهمت؟ حتى واحد ما حاكمهم، كانوا دول مفرقين. بانت لهم هاد الاوروبيين اصاحبي العظيم، الاوروبيين هادو امبراطورية، هكا الامبراطورية اليابانية تستاهل، كبيرة قوية كتا، الامبراطورية العثمانية، الرومانية، البريطانية، الا المراكشيه. المراكشيه غير شي هكذا، فهمتي؟ شي ايوا جاوب المجتهد، جاوب المجتهد. شتي ملي راه قال لكم بومدين ما تناقشوهمش في التاريخ، قال لكم بومدين ما تناقشوهمش في التاريخ، راه غير خليوها لكم يشوفوها لكم من وهران. الريف. دابا انا ما تاريخ ما مؤرخ ما والو، انا غير عقل. انا دابا كنخدم معاك على المنطقة من الحيط كنقم ليه. ايوا عاود مشى الفيديو عاود. تفو التيك توك الزمر. فعلا في التاريخ شيء. الريف بجيش البخاري نعرفوا كانت الريف وكانت فات. كيفين كانت الريف؟ شنو كان سميتها الريف؟ شكون كانت مملكة ديال الريف بوحدها، وكانت مملكة فاس بوحدها، وكانت مملكة مراكش بوحدها. كيفاش؟ ما فهمتش انا هادي منين جبتي هادي؟ دابا منين جاتك هادي؟ دابا باش تبرر البونيف والمبردع علاش سميتها الامبراطورية؟ سميتها الامبراطورية لان كانت امبراطورية، واذا عندكم ما يثبت انكم كنتم يوما امبراطورية جبدها، اجبدها، ما تقصروش. كونوا شوف، كونوا دول، مجموعات دول، كونوا اللي بغيتي تكونوا. ها جبدوا شي مرجع اوروبي كيقول لكم انتم امبراطورية في الجزائر او كنتم كذلك في يوم ما. شتي الفرق بين الدولة والزريبه؟ زيد معنا سير. كانت مراكش وكانت سوس مسا درعا، فهذه اقاليم تقدر تقول ذات سوس مسا درعا. هذا يلاه قرا شي داك التقسيم الجهوي ديال 1911 سميتها سوس مسا درعا. هي سوس بوحدها ومسا بوحدها ودرعا بوحدها. واحد المرة كانت عندنا واحد الجهة سميتها سوس مسا درعا، ما بقاتش دابا ولات درعا تافيلات بوحد، درعا مع تافيلات. مشى فهمتي كيفاش؟ بوصبع قال لك قبائل بوصبع، تبع البردع. اش غدير دابا؟ البردع تابع بوصبع. زيد. استقلال ذاتي، كل واحدة فيها حكم ذاتي ويحكمها سلطان مراكش. ومرات كي داير هاد ذاتي؟ كي داير هاد ذاتي؟ واش عندهم شي حاكم؟ لا. هذاك اللي تما يدبر الامور تما، ودوك القبائل عندهم التنظيم ديالهم السوسيولوجي والتنظيم الانثروبولوجي الخاص، ما يسمى بامغار والشيخ والقبيله وكذا، التنظيم القبلي وكذا وكذا. هل هذا يمنح لهاد الناس انهم يقولوا احنا عندنا دوله؟ لا. واش قارين انت؟ واش قارين الانثروبولوجي والسوسيولوجي؟ ما قاريهمش. راه ما بقاتش تمشي تقرا لي في الوثيقه. المؤرخ او الباحث في التاريخ الا ما كانش متمكن من العلوم الانسانيه ويبعد يبعد، راه كيدير في راسو الضحك. علاش المؤرخين الجزائريين ساكتين؟ علاش؟ لان هذوك الناس عارفين شنو هو المنهج التاريخي وشنو هي باقي المناهج والمقاربات، شنو هي سميتو التداخل ديال les disciplines اللي قريبه للتاريخ. انت جاي من البزور نتاع الكياض، انت جاي من البزور، ما غاديش تفهم في هادشي يا دومير. انت اش كدير؟ انت كتمشي كتقتطع جوج ديال الجمل في واحد الفقرة من واحد الكتاب من واحد الصفحه. ماشي هو هذا التاريخ دومير ديال الحمير، ماشي هو هذا التاريخ. راه داك الشيء علاش تقلبوا عليك، ما كتفهم حتى بزاف هذا الشيء. ملي وصلت لهذه القضية ديال شنو قال في هذه، نعاود بحال مشات لي الفكره. دولة تتشكل من عدة دول، لأنه نعرف كانت دابا قول لي ما معنى الدول تتشكل من عده دول؟ واش كاين شي دولة كتشكل من عده دول؟ كانت دولة واحدة فيها بزاف نتاع الدول. حنا كنعرفوا دابا الميريكان سميتها ولايات، عندهم l'autonomie، عندهم بزاف ديال الحكايات، ياك؟ عندهم بزاف، ولكن مع ذلك ما سميتهمش دول. اريزونا ما سميتهاش دوله، شيكاغو ما سميتهاش دوله، يوتاه ما سميتهاش دوله، واشنطن دي سي ما سميتهاش دوله، سميتهم ولايات. الامارات العربية المتحده، عمان ما عندها حاكم. الامارات، الشارقة ولا الشارجه ولا الشارقه، عجمان، ابو ظبي، عندهم حاكم، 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 سميتو حاكم وما سميتهاش دوله. انت شيخ القبيلة رديتيه دوله، رديتي الريف دولة وسوس دولة مسا دولة درعا دوله، ها باش ترضي المبردع، ها باش تنغم المبردع. اودي حصلتي حصله ديال زيد المبردع. وكانت فاس وكانت مراكش وكانت سوس مسا درعا، فهد ما كانش الغرب، ما كانش قنيطره، ما كانش الشاويه ورديغه، حقركه امازيغيه، ما كانش بني ملال، كانش بني ملال. فين كنتو نتوما اطلس؟ فين كنتو؟ ماشي دول، ما كنتوش نتوما دولة. ها ديك الجهة ديال ميسور بولمان ما كانتش دولة هذيك، لا ياك؟ جبالها كيفاش كانوا؟ ما كانش دولة. بني عروس، بني احمد، اش كيقولوا لهم؟ الوذراسيين، جلال النيش، امتار. يا ودي يا دويمير، يا ودي يا دويمير، انتم عبد نساكم اختي وهيبة مشى. لا ما كاينش، ما كنتوش دون انتم، لا. لا حول ولا قوة الا بالله. زيد المكفس. هذه اقاليم تقدر تقول ذات استقلال ذاتي، كل واحدة فيها حكم ذاتي. ها هو سماها دابا اقاليم. ايوا من ال départ قول اقاليم، ها لان الاسم اللي يفترض يكون بطريقة ادارية، ما كانش اقاليم، ما كانش اقاليم بالمعنى الاقاليم ديال دابا، ولكن غير في هكا بعد تجاوزا سميها اقاليم. مال ها انت قلتي اقاليم، يا انت دابا قلتي اقاليم، ها انت قلتي ما بقاتش دول، دابا ولات اقاليم. territoire واحد المادة الترابيه، territoire فيها البشر فيها كذا. منين؟ من الصحراء الشرقية هبط على الشمال نتاع مالي وجي على موريتانيا. وهبط شوية حتى سميتو ورجع واجي طالع. كاين مد وجزر حسب القوة نتاع السلطة. هذه معروفة في التاريخ، هذه في التاريخ ديال هذه الحركية ديال باينة. ما كاينش شي دولة عندها خريطة بقات هكاك، يعني من نهار تزادت كاين مد وجزر. هذه السنة نتاع الاقوام والامبراطوريات، ولكن التاريخ يسجل. الان نحن ملكية ولكن كنا امبراطورية باعترافك انت يا دومير. يا جاوب المبردع قول لهم فين هي الامبراطورية الجزائرية؟ ها؟ كان حاكمكم هذاك. كنتوا اقليم، كنتم اقليم، لم ترقوا يوما حتى جات 62 عاد ترقيتوا من طرف فرنسا. كنتم اقليما وصرتم مقاطعه وبعد ذلك 62. هذا هو التاريخ الحقيقي نتاع الجزائر اخويا جاكي شان. حنا الشاويه بن عمي لا من حقكم. اشوفوا قلبوا على هذه القضية هذه كيفاش فاس الريف ويحكمها سلطان مراكش، ومرات تنفلت منه بعض المقاطعات، ومرات يعاود يرجعها بالقوة باستعانه بجيش البخاري. دابا باش دابا القوة، فهمتي القضية ديال هو ملي يقدر يمشي يجيب الجيش البخاري. علاش ما جبتوش انتم؟ فين انتم الامبراطور ديالكم؟ ملي هو سلطان وامبراطور وراه في المعارك وراه في الروينه وفي la géopolitique والمخاطر تحدق من كل، راه خصي جاب عباد الله اللي غادي يعاونه. جيبوا انتم شي حد، انتم جبتوا بابا عروج وحشوها لكم. ها حشوها لكم، بقيتوا في الباي داي داي الباي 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 داي غسال الموتى الباي داي داي الباي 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 داي داي الباي الباي داي داي الباي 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 حتى 1830. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وتفعل خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.